ما لقيتش على بالكم نسكر ولا نزطل ولا نشم la colle ولا نضرب الصاروخ، ما حبتش تدخل فيا، ما قدرتش نفهمها. ما c'est incroyable. يعني الاستغباء والغباء والاستبغال والتبغيليت الى اقصى درجه قاعدين يدزوا فيه. باش نجيبها لكم من الاخر، les accords de Dublin بن حليمة يروح لاسبانيا، ما فيها ضغوطات ما فيها خبوزات. وكون يروح la Belgique، la Belgique ترجعو لاسبانيا. وكون يروح la Suisse qui est signataire des accords au même titre que les accords de Dublin يرجعوه لاسبانيا. وكاع اوروبا هذه ترجع ربو لاسبانيا. Voilà اللي يقول لكم اسبانيا ماهيش دولة قانون نتحداه، روح شارع اسبانيا في المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، نتحداك انت البقباق تاع زيطوط وصحابك واللي زيك واللي معاك وعبدو سمار و Canal 22، روحوا شارعوا اسبانيا وجيبوا حكم من المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان أنه عبد الله a été extradé vers l'Algérie, même pas extradé plutôt, même pas rendu. En fait, رفضوا له، حاوزوه من بلادهم، رفضوا له l'asile politique. باش تفهموا حاجة نفهموا الشعب، الشعب ما يغلطش. عندي 3 سنين وانا نبعبع ولا ننابح ولا قولوا كيما حبيتو. Est-ce que نهار عمري قلت لكم القضاء العسكري الاحكام اللي صدرها عليا par rapport الفرار تاعي من صفوف الجيش الى الخارج، احكام تعسفيه ولا احكام غلطه؟ Est-ce que c'est des jugements غلطين ولا un jour j'ai dénigré la justice militaire، je suis déserteur، حكموا عليا مع الاول بالاعدام لانها désertion en un état assimilable à état de guerre، من بعد commuée par contumace à 20 ans، بعد 10 ans، هذا ال tribunal militaire. Jamais قلت المحكمة العسكرية ظلمتني. أنا ما نقولش ضابط parce que tellement كثروا الضباط، أنا كابران هارب، كابران تاع فرماج هارب، حكموا عليا بحكم القانون العسكري. Donc حتى أنا غدوة أسيدي الجزائر تستقل الثورة وتنجح ويعيط لي القضاء العسكري للمحاكمة تاعي، نروح نوقف قدام القضاء ويقول لي، نقول له oui غلطت par rapport للعقد نتاعي مع الجيش الوطني الشعبي والقسم نتاعي، خرجت زرطيت بصح من الاسباب. Tu as pas volé de fromage avec toi, Pierre? Ah si, j'ai pris quand même un kilo. Oh, كيفاش لازم ندي كيلو فرماج باش نبروفي لفرنسا بلي كنت عسكري احمد. ديت لها كيلو تاع بايط هذوك تاع 200 غرام. Moi c'est vrai, tu as raison Lies, si tu permets, tu as raison parce que je t'ai jamais entendu. D'abord, tu n'as jamais critiqué. Au contraire, tu as dit je suis, je serai et je mourrai DRS. ولا راني غلط. شوف. Et si c'était à refaire, et si c'était à refaire, je le referai. Et encore mieux que ça. Exactement. Exactement. C'est ce que tu as dit. وكون فهمت قبل ما نزرطي باللي on était colonisé، ما نزرطيش ونخلط لها ربها autrement. Exactement. Parce qu'on n'avait pas compris. Quand on ne comprend pas, on s'écarte. Celui qui ne comprend pas et qui a l'honnêteté de dire j'ai pas compris, ça veut dire que c'est quelqu'un d'intelligent. Mais celui qui est غلط, يقول لك j'ai tout compris وعلى بالي etc. alors que lui n'a rien compris كيما البواح هذو اللي يهضروا. احمد هذا c'est plus dur لياس. احمد اباك tu imagines قبيلات bon انا ما نقولكش عندي المساعد الذي بعث لي ولا، المهم مناضلين جزائريين قالوا لي اسمع واش راه يقول. اباك باللي والله يا جماعة يعني les auditeurs تاعي يعني vraiment j'avais rien à boire، غلقت الطوموبيل دخلت الكارفور شريت قرعه كونياك ووليت. Parce que il faut vraiment نعمر راسي باش نقدر juste avoir le courage نسمع هضره تاع حمار ينهق ويغلط في الشعب. ماكرون يعيط لتبون على بن حليمه، دين الرب mais راكم normal؟ ويهضرها لكم وتسمعوا فيه، راكم normal؟ ماكرون اللي قعد 7 سوايع مع بوتين يعيط لتبون على بن حليمه، راكم normal؟ Alors que les accords de Dublin ما يكسرش كاع راسو، demain l'OFPRA تبعت ربو لاسبانيا، point barre، menotté. ماشي تقول له روح لاسبانيا، menotté. تعرفوا علاه نعرفها؟ Parce que صرات لي entre la Suisse وفرنسا les mêmes accords، parce que la Suisse n'a pas signé des accords globaux avec la communauté européenne. Elle a signé avec tous les États frontaliers تاعها، accord par accord. سيدي يهضر هذاكم باللي au fait ماشي هو اللي يهضر، parce que هو حكايته فارغه. نقول لكم حاجه، واحد كيما زيطوط هذا كون نرجعوا la pendule en arrière وهو je sais pas secrétaire حاكم كيما انا، هو ثاني كابران كان حاكم الواري في l'ambassade. على بالكم بلي واحد كيما زيطوط كون جينا نخدمو حنا في l'ambassade à l'époque تاع ليبيا، على بالكم بلي نديروه تمسخيره، باش ما نقولهاش بالتونسيه، parce que بالتونسيه ماهيش عيب، بالجزائريه عيب بزاف. نديروه تمسخيره واحد كيما هذا، واحد كيما هذا حنا نديروه un bloc، un bloc نقصرو بيه، un bloc. دين الرب يسمعوا له des millions، vous êtes des millions de blocs. تعرف معناتها bloc؟ واقيلا ما فهمتوهاش. كوافا. Donc ما كانش حل في الجزائر، كاين حل الجيعانين يطربقوا باش يعطيوهم ياكلوا au moins يرفعوا عليهم. تعرفوا علاه؟ لانه la majorité نتاع les Algériens c'est des blocs، vous êtes des blocs، نتوما كوافا برك. نقول لكم علاه نتوما كوافا وما عندكم حتى قوه. ريفكا نوميديا الزول je sais pas اللي معاها هادوك ناس des influenceurs مؤثرين، des youtubeurs si vous voulez. جاهم واحد عنده شركه سلكهم قال لهم ديروا لي publicité، داروا له publicité. ما داوش بزاف. Non attends attends، واحد قال لي زيطوط راجل عليك. Oui ça dépend، لازم تكون رقدت معايا ورقدت معاه باه تشوف شكون اللي راجل على خوه. Je reviens. Donc un influenceur تديوه للحبس de quel droit؟ Vous le jugez de quel droit؟ C'est un influenceur, il a été payé. بصح نتوما ما عندكمش une veille، ما عندكمش un organe de surveillance des réseaux sociaux.